اللهم اجعلنا من المستغفرين. اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها. اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. إلهنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ونعيما لا ينفد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة حبيبنا صلى الله عليه وسلم في أعالي الجنان.